ثابتة نظريا. okay، زي شوي. تمام، perfect. يلا دنيا اعطيني شو لازم. خليك عم تطلع دغري قدام. خليك ثابتة هيك. فينا ننشف كمان. خليك، لا فتحي العينتين وعم تطلعي قدامك كل الوقت. كمان مثل هديك الساعة حيكون في شوية ضغط على عينك، المهم ما تشدي أبدا. Suction. Suction is good. Off. نضل عم نطلع دغري قدامنا. كتير منيح. هلا عم ننشف المي قبل ما يبلش الليزر. okay، مهم انت هلا في ضوء الاخضر حترجعي تثبتي نظرك فيه، حترجعي تشوفي الضوء الاخضر. okay علي. كيف الوضع عندك توني؟ مزبوط. انا باين منيح. ما بعرف. انا كمان شايفها كثير منيحة. يلا off press. نطلع على الضوء الاخضر حيصير احمر، بنضل مثبتين نظرنا فيه. okay perfect، بتضلك هيك. هلا حيبلش الليزر. برافو عليكي، خليكي عم تطلعي بالليزر كثير منيح. برافو، مثل ما انت تمام. خلي نظرنا هيك بالليزر ثابت. برافو، فاتحة العينتين وعم تطلعي بالليزر. برافو عليك، كثير منيحة كنتي. برافو، شوي ضوء دغري قدامي. لا ما تضوي كثير مشان ما تتضايق، خفف. لا slit lamp. امشي لأنا بس لقدام ونرجع لعندك كمان. رجعي كمان لهون شوي، نرجع لعندك. كثير منيح، تسمع شوي. الحمد لله على سلامتك. خليكي ثابتة هيك، ما تحركي أبدا. توني ضويلي شوي أكثر. لا خليكي فاتحة وعم تطلعي قدامك. Give it a space, please. يلا antibiotic that's 4. طلعي دغري قدامي، طلعي على بطونك لتحت. الحمد لله على سلامتك، ان شاء الله ما توجعتي. كان في وجع؟ بحب خبركم خلصنا اول عملية، الحمد لله ما في وجع. العملية كانت عملية تصحيح للنظر، myopia مع astigmatism، والحمد لله كان كل شيء تمام. شكرا.